سوف أريكم طريقة سحب الأموال جوجل أدسنس في الجزائر بالتفصيل. أولا يجب أن تتخطى أرباحك الحد الأدنى للدفع والذي هو 70 يورو. ثانيا الانتظار حتى 21 في الشهر وسيتم تحويل الأموال للدفع، وكل ما عليك هو الضغط على الدفع التلقائي ثم طباعة إيصال الدفع. ثالثا توجه إلى أقرب بنك يدعم الويسترن يونيون، وبما أن بريد الجزائر للتوصل بالدفع يجب أن يكون من شخص إلى شخص وأنت أرسلت أموالك من طرف شركة، يجب عليك الذهاب إلى سوسيتي جينيرال. ولمعرفة مكان تواجد سوسيتي جينيرال في ولايتك كل ما عليك الذهاب إلى هذا الرابط الذي سوف أتركه لكم أسفل في الوصف أو التعليق، والضغط هنا شوازي ولاية كما في حالة البوليدة بليدة، واختار هنا سونتراجين بوليد والضغط على أوت، وسيتم إظهار مكان تواجد الولاية ويمكنك التواصل معهم عبر الهاتف أو الفاكس. في حالتي هذه هي نفسها مع سوسيتي جينيرال التي ذهبت إليها. رابعا عند الوصول إلى سوسيتي جينيرال ستعطى لك مثل هذه الورقة، قم بملئها بالبيانات. في الأول اسم ولقب المرسل، اكتب جوجل. المبلغ، اكتب المبلغ الذي أرسل لك. ثم البلد، اكتب البلد الذي أرسل لك منه المال، وفي أغلب الأحيان يتم إرسال المال من إيرلندا. ثم اكتب رقمك، وهنا اكتب نيميرو MTSN والذي سوف تجده هنا في ورقة إيصال الدفع التي قمت بطبعها. ثم تعطي إيصال الدفع والورقة التي قمت بملئها مع هوية إثبات الشخصية كبطاقة تعريف أو رخصة سيارة أو جواز سفر، وسوف يتم إن شاء الله التواصل بدفعتك في أقل من 10 دقائق وبدون أي مشاكل إن شاء الله. وتعطى هذه الورقة مع المبلغ لتأتي توصلك بدفعتك طبعا، وللأسف يتم تسليم دفعتك بالدينار الجزائري وليس باليورو. لأي استفسار اتركه في التعليق، وإن شاء الله سأجيبك في أقرب فرصة. شكرا على المشاهدة. لدعمنا اشترك في القناة.